السلام عليكم. بسم الله، توكلنا على الله. اليوم ان شاء الله غادي نوجدوا الحشوه، نديروا دي شوسو معمرين بحشوه مختلفه على اللي درنا من قبل. عندنا هنا 250 غرام ديال الكفته ما فيهم هذا الشيء، عندنا بصله كبيره مشلطه، عندنا واحد الفص ديال الثوم محكوك، عندنا معلقه كبيره ديال الربيع انا ديجا دقاها، عندي خيزويه كبيره محكوكه اون جوليان، هي محكوكه اون جوليان بشكل طولي، عندي واحد القرعه كبيره محكوكه اون جوليان، اللي ما عندوش قرعه كبيره يقدر يدير جوج موين ولا جوج صغار وخيزو هكاك. نبداو على بركه الله. عندي هنا العطريه، عندي هنا زريعه القزبور مطحونه، الخرقوم، كمون، تحميره، سكينجبير، البزار، الملحه. الكفته ديجا مشرملاها من نفس هاد المقادير اللي هنايا دايرهم في الكفته شويه شويه. نبداو على بركه الله. وعندنا زيت الزيتون، نبداو على بركه الله. نديرو الزيت هنايا واحد نص ربع كاس ديال زيت المائده، نديرو البصله ديالنا، نديرو لها شويه ديال الملحه، هي شويه لنا ديجا انا الكفته مشرملاها، نضيفو الفص ديال الثوم، غادي تشحر البصله ديالي ونعاود نرجع معكم باش نكملوا الحشوه ديالنا. البصله ديالنا هي بدات كتنزل، غنضيفو لها الكفته، الان غنضيفو القرعه يعني الكوسه كورجيت نضيفوها. الاخوات العربيه الشرق او سوريا او الخليج هذا الجزر خيزو محكوك اون جوليان على شكل طولي، نضيفو دابا معلقه كبيره ديال الربيع اللي عندنا، الان غنضيفو التوابل،
دابا الحشوه ديالنا هي واجده، غادي نخليوها تبرد وغادي نرجعوا كاملين باش نعمروا لي شوصون ديالنا. من بعد ما بردات الحشوه ديالنا، ها هي انا طلقت العجينه، ها العجينه كتبعني مصايبه مزيان معلوكه مزيان، كتبعني كيف ما درت لها. ثم العجينه بحال اللي قلنا كندير 4 الكيس الكؤوس ديال الدقيق الممتاز وكاس ديال الفينو، كندير معاه معلقه صغيره ديال العسل ومليحه وواحد الخميره ديال الحلوى 8 غرام. هذا ما كان. نبداو على بركه الله نقطع العجينه بالزلافه لان ما كيتوفرش انا عندي داك الدمليج باش كنقطعو، داك الحلقه باش كنقطعو. ندهنوهم بالبيض، دايره فيه شويه الكركم الخركوم، قلنا باش كيعطينا اللون ذهبي كيحيد لنا السفوريه ديال البيض. ودابا غادي ندخلو لي شوصون ديالنا، ندخلوهم للفران على درجه حراره 180 درجه. غادي نشعلو هي لتحت حتى يطيبوا لنا من تحت، وعاد نردوهم يتحمروا من الفوق، وغادي نرجعوا باش نشوفوا القوام النهائي ديال لي شوصون ديالنا. هانتوما كتشوفوا لي شوصون ديالنا، شوفوا كي جاو لونهم ذهبي غزال وريحتهم طالعه غزاله، تاكلوهم بالصحه والراحه ان شاء الله.